السلام عليكم، شلونكم شباب؟ رجعنا لكم تحدي جديد بيني وبين عراقي جيمز. مثل ما شفتوا شباب، التحدي عبارة عن تحضر 4 golem وزلزال وملوك، تستخدم 4 golem ياخذون مساحة 120 وتبقى 100 فارغة. ال100 تستخدمها براحتك، يعني بكيفك، شو تريد تحط بيها حط، عسى ما تحط بيها بس مفجر سور، عسى ما تزيد هم ال golem. المهم مساحة فارغة إلك، دعم ماكو، دعم clan. مثل ما شفت استخدمت أنا، يعني استخدمت 20 archer، 5 wizard، 2 healer، 4 valkyrie. يعني valkyrie يعني مقوينه، بس أنا حاليا ما مطورها، جاي الدور بالمختبر أطورها. وراح يكون هناك عقاب. العقاب مثل ما شفتوا، سمعوا العقاب من صاحب قناة عراقي جيمز. السلام عليكم شباب، تحية لكل متابعين قناة عراقي بليز. التحدي اللي مو التحدي، العقاب اللي راح يكون القناة عراقي بليز اللي هو المنتظر. العقاب هو أن بنهاية المقطع يغني بدون أي تأثيرات، okay؟ يعني ماكو أي تأثير ينزله، يعني لا موسيقى لا ينعم صوته ولا شيء، يحكي صمت، حتى إذا مشغل بنكة يطفيها البنكة. فالعقاب هذا ما منه تغيير. لا، هذا تأثيرات. بدون أي تأثيرات، هذا العقاب قلت لكم به. وشكرا وإلى اللقاء، إن شاء الله تخسر. السلام عليكم. مثل ما سمعتوا العقاب يا شباب، مو دربية، أنا يعني مطرب صاحب حنجرة يعني قوية، أقدر أغني، يعني ما أدري شنو حال عقاب. إن شاء الله أفوز أنا وما أسوي، يعني ما أسوي ودي أنا حنجرتي، يعني من أغني أخليه يروح بعالم غير. يعني مثل ما شفتوا النجم على town hall 9 max، يعني هذا الشرط 9 max، يعني شي يجيب هذا الجيش والله ما أدري. يعني هو راح يستخدم هم 4 golem، يعني نصه مشترك ملوك. نروح نهجم على 9 max، وين نلقاها؟ البحث عن خصم. يا الله، 9 max؟ لا هاي مو 9 max، يعني عندنا ال X-bow ما مطور، مشكلة عندنا ال wizard هواي، ما أدري اسمه، حتى راح من بالي اسمه، وبرج الساحر. لو هيج مثله كان من بداية سحقته من هنا أقدر أخذ عليه. الشاقة جوز يحكي صدق هذا؟ يا رب صدق حلوة، صدق حلوة، حبيتها. هسه تقول ليش؟ شي 2 أشياء موجودة، الملوك، الملوك أهم شي، هي هاي أهم نقطة موجودة، الملوك من يتطورون. يعني هاي جزء سحق تفليش دمار على نسبة هو يفوز. يعني راح نجي ونقول بسم الله، ادعونا نفوز. يلا بسم الله، ندب هنا هنا، بقى واحد. يا الله تفلش تفلش يا حبيبي تفلش. ندب له منا 2 ومنا 2. ايدك وين ايدك؟ هلا هلا هلا. يلا ادخل الملك يا حبيبي، الملك هجوم عشان يصير 5 كيلو. قدروا قدروا ما شاء الله. خلاص يعني متعجبين ان شاء الله. حاليا ما يستخدم الملك، الملك لا استخدمه بالوقت. شلون تيجي من تكسر تكسر. والله هسه حاجتك يا الملكة، الجميع يطالب بالملكة. الهيلرات هيلر يعطيه دعم من الدم، ما ادري الفلك. ملك لو كانت مطوقة يعني تجيب نسبة زينة مثل ما شفتوا. يا الله، يعني بلشت الملكة تدق تدق، الملكة تستعمل الملكة حاليا، الملكة تشتغل شغل جيد. هي الملكة تستمر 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 تستمر. الملكة الملكة ما توقف، ما ترضى الملكة تخسر. صدق نسيت الخاصية. مثل ما شفتوا يا شباب، جبت 47% ونجمة همه، يعني كلش زين. مثل ما شفتوا شباب، يعني شفتوا التحدي، يعني العقاب لازم اسوي. يعني انا ما عندي صوت، يعني لا تضحكون على الصوت، يعني ما راح اغني لكم، بس راح اغني حزين. يعني اقول لك ماكو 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 حظ، ماكو حظ لو كان اكو حظ ما جابنا على هذا المقطع اللي سويته هسه. بس شسوي؟ العقاب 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 كله من ورا الملكة، آخر ضربات لها ما صادته. أنا كلش كافي هذا غنيت لكم. يعني هو يعني لأن ما حدد لي، يعني قال لا غني فلان شيء أو فلان شيء، قال لي غني، يعني أنا غنيت بكيفي. يعني أنا هذا بدي في أمان الله. بس نقطة أخيرة، لا تضحكون ولا تقلدون. مثل ما شفتوا شباب.